قولوا يخلص درهم ياك معليش. ماركيهم bien sûr. محمد، محمد، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ماركو له ثلاث كباش تاعو، ماركوهم في ثلاثة. معليش هاك نعطيك نوامر. دير سنة هذه خليها لي، هذه انا مريزرفيها السيد هكذا. شوف هذه خليها لي عندي. ستيلو والله هاك روح دير ثلاث نوامر: 67، 68، 69. طيب عندي ثلاث كباش هاك الكرافس كتب منين؟ عندك 67. صورهم bien sûr، كل واحد صورهم. سلام العزيز، ça va؟ واش عندي؟ عندي ريان، ريان، محمد، موح، ازرب جيب لي نوامر رايح activé activé. 67، 68، 69 في ثلاثة 15 ونص. بسم الله والسلام على رسول الله. السلام عليكم خوتي احبابنا ناس الفيرما، ان شاء الله راكم كامل بخير وعلى خير. جمعة مباركة، ربي يتقبل منا ان شاء الله. كما وعدناكم على l'arrivage toujours جديد والخشينه ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، تنيان ربعان وحبات ربعان تقريبا كامل تنيان. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد يا رب. جيلاني، عمي احمد، اي نحطهم هنايا هنا. قول جلالي، قول جلالي يروح يعاود يولي. حطهم هنايا، حطهم هنايا هنا. جلالي جلالي. بسم الله. هنا هنايا. خلي خلي خلي، معليش خلي. اروح جلالي، اروح اروح. اروح اروح. جلالي اروح اروح، معليش. Ça va ça va جلالي، خلاص خلاص. هيا بسم الله هيا. ما كاش 30، ما تخلعش الناس خونا، ما تخلعش الناس، ما كاش كاع 30. يسمعك واحد 30 يقلع مسكين على 30. ما كاش كاع 30، كاين ب 12، 12 ونص، 13، على تروح له 30 مسكين تهربوا. هيا بسم الله يا جماعه، هيا بسم الله، بسم الله. روح وقف من هنا، ازرب ازرب من هنا. اروح منها. هي هي، بسم الله بسم الله. خوتي الفم خرفان ثنيان، كاين زوج ولا ثلاثة أربعة. فر يا عمي أحمد، اروح فر اروح فر فر. بسم الله، ها واحد أربعة، هذا احكم لي هذا. 100 104 ما يكون أربعة هذا كان فر أربعة. دقيقة برك. وشنو هذاك؟ اثنين. الله يبارك. خوتي مرحبا بالجميع، رانا في بريدية هراوة الجي 055 16 08 15. مرحبا بكم خوتي، شكرا. سلام صحة.